السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى نلقاكم في احسن حال ان شاء الله. هاد النهار بغيت نصور معكم واحد الفطيره كتجي ساهله بالخضر وصدر الدجاج. هنا عندي جوج فلفلات خضرات وجوج بصلات مقطعين بهذا الشكل. الا بغيتو ديروا شي فلفل اخر اصفر، هذاك الصفر ولا الاحمر كما بغيتو، كل واحد على حسب الذوق ديالو. وهنا عندي صدر الدجاج مقطع بهذا الشكل عاوتاني، قطعته قطع صغار. عندي هنا الزيتون مقطع، وهنا عندي قزبر ومعكنوس. هنا عندي شويه ديال الزعتر والتوابل. غادي نحتاج شويه ديال التحميره، ملعقه صغيره، شويه ديال السكينجبير غير شويه ما كاملاش ملعقه صغيره، وشويه ديال الخرقوم وشويه ديال الابزار غير شويه ما كنكثرش، شويه ديال الملحه. هادشي اللي غادي نحتاج في الحشوات ديالنا. دابا غادي ندير الزيت على البصله والفلفله، نخليهم يتشحروا ليا شويه، ومن بعد نزيد عليهم هذاك صدر الدجاج. بقاو معايا، نحطها على النار مهيله ونرجع معكم. في العجينه ديالها غادي نحتاجو هنايا، عندي هنا 4 ديال الكؤوس ديال الدقيق. الكاس اللي غادي تعبروا به الدقيق هو اللي غادي تعبروا به الحليب والزيت. كاس ديال الحليب دافئ، كاس ديال الزيت، رشه ملح، ملعقه ديال السكر، واحد البيضه، وملعقه ديال الخميره، وطبيعه الحال واحد الغلزه. غادي ناخذ ملعقه ندير هاد الخميره في الحليب باش تذوب ليا. الحليب دافئ كيف ما قلت لكم. غادي نخليه هنايا. دابا غادي ندير غلزه هي اللي غادي نبدا بها. ندير ملعقه ديال السكر، قبصه ملح شويه، ونديروا البيضه. دابا غادي نخلط شويه د البيضه، نحرك شويه ديك الخميره باش تذوب ليا في الحليب. هاد العجينه البنات كتجي زوينه وخفيفه، كتجي زوينه ديروا بها اي حاجه، يعني مملحات اللي بغيتو تعمروا فيها تعمروا. دابا كندخل الزيت في الدقيق. دابا غادي ندير الحليب. صافي، دابا غادي نجمع هاد العجينه غير بالاصبع ديالي، كتحتاج دلك ولا شي حاجه، غير تجمعوها وصافي. صافي البنات، من بعد ما جمعت هاد العجينه ديالي، درت عليها هاد البلاستيك الغذائي. دابا غادي نشوف البصله ديالي والفلفله واش تشحروا، ونرجع عند العجينه ديالي. ها الفلفله والبصله بداو يتشحروا. نخلط شويه هكا، ندير عليهم شويه ديال الملحه، ودابا ندير صدر الدجاج.
نخلط شويه هكا بالملعقه ونخليهم يتشحروا عاوتاني شويه. ما كياخدوش بزاف ديال الوقت البنات، صدر الدجاج دغيا كيطيب. دابا ندير القزبر والمعكنوس. والتوابل ديالي اللي ذكرت لكم في الاول. صافي دابا غادي نخلطهم شويه ونخليهم نخلي يشرب لي هذيك شويه ديال ديك المرقه اللي فيه، وغادي نطفي عليه. ما كياخذش بزاف ديال الوقت، غير نشوف المرقه شربها صافي غادي نحيدو على النار ونطفي. درت دابا الزيتون، وفي هذا الوقت الا بغيتو تزيدوا التونه ولا شي حاجه تزيدوا عليه. هنا درت الزعتر، صافي البنات كنحرك هكايا وغادي نطفي عليه ونخليه يبرد شويه ونعمروه في العجينه. هنايا رجعت العجينه ديالي من بعد ما ارتاحت ليا شويه، ندير نقسمها على جوج. غادي ندير شويه ديال الدقيق هنايا على سطح العمل، وغادي نبسط العجينه ديالي شويه صافي بحال هكا. وغادي ندير العجينه، نقطع العجينه ندير النص ونخلي النص نديرو الفوق. صافي كنقطعو هكا بالموس. غادي نكمل ندلك هاد النص نديرو في الاول في الصينيه، ويبقى ليا النص الثاني نديرو الفوق. كتبسطوه على حسب الصينيه اللي غادي ديرو فيه. انا غادي ندير في هاد الصينيه مستطيله، فغادي ناخذ العجينه ديالي وغادي نديرها في الصينيه بلا ما ندير الدقيق، لان العجينه ما كتلصقش لان فيها الزيت. ما كتحتاج ديروا الدقيق في الاول في الصينيه. كنقطع الجوانب، الزياده اللي كتكون هنايا في الجوانب، والجانب الاخر اللي بقى لي هنا. بحال هكا. صافي دابا غادي ندير الحشوه ديالي، كتكون بردات شويه. صافي بحال هكا. صافي هنا البنات غادي تاخذ واحد الفرشيطه وكديروا بها تقبوا بها العجينه، عاد ديروا الحشوه ديالكم. بالنسبه ليا نسيت ما درتهاش في الاول، لكن معليش ما عليها والو، نديرو دابا. نثقب شويه العجينه ديالي باش ما تنفخش بحال هكا. صافي. ودابا غادي نحط الصينيه على جنب ونبسط العجينه اللي بقات ليا اللي غادي ندير الفوق.
كنبسطها بهاد الطريقة مستطيل. صافي قطعتها على حسب الصينيه اللي غادي ندير فيها. دابا غادي ناخذ العجينه ديالي ونحطها الفوق. في الاول غادي نزيد شويه ديال الزعتر على الحشوه، عاد غادي ندير عليها العجينه. صافي دابا غادي نغلق عليها بالعجينه الثانيه. عندها عجينه زوينه ما كتقطعش، ما كتقطع ما والو، تخافوش منها. كنلصقها على الجوانب بحال هكا بالاصبع ديالي. الجوانب كاملين. الا بقى ليا شي زياده ديال العجينه غادي نقطعها بالموس. صافي دابا البنات غادي ناخذ واحد السكين اللي غادي نقطع به كيف ما كتشوفوا معايا. كنقطعو شويه قبل ما غادي ندهنو. وهنايا البنات ملي كتقطعوه كديروا ليه البيض. الا بغيتو ديروا عليه الزيتون مقطع اولا جنجلان، ولا ديروا عليه هاد السانوج. انا غادي ندير عليه السانوج اللي كان متوفر عندكم. بالنسبه للتزيين كيبقى اختياري. ديروا هنايا الزيتون، قطع ديال الزيتون منين زدتو مقطع، ولا ديروا بحالي انايا غادي ندير عليه السانوج. صافي دابا غادي ندهنو بالبيض، صفار ديال البيض، ما درتش البيضه كامله غير الصفار ديالها. صافي غادي ندير ليها هكايا بالفرشاة. ندهنو كامل من الجوانب، ما كنخلي حتى طرف. دابا غادي ندير السانوج نرشو من الفوق. وندخلها طيب من التحت في الفران حتى طيب من الفوق. من التحت عاد نشعلو عليها من الفوق. مكتاخدش بزاف ديال الوقت.
البنات هاد الطريقة النهائية من بعد ما طابت ليا الفطيرة ديالي قطعتها بحال هكا، كتجي زوينة البنات، يعني كنتمنى تجربوها. ها كيفاش كتجي من الداخل، المذاق ديالها زوين وحتى العجينة ديالها زوينة بزاف. كنتمنى يعجبكم بلا فيديو ديالي لهاد النهار. ما تنساوش تشجعوني بلي لايكات ديالكم. نخليكم حتى فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله.